كان أستاذنا العزيز فضيلة الشيخ أحمد حفظه الله ورعاه. والآن أوجه دعوتي إلى أستاذي الكريم فضيلة الشيخ القارئ المقري آغا محمد طيب حفظه الله ورعاه، الأستاذ بالجامعة الفاروقية المقام الثاني كراتش، فليتفضل مشكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق. إن في ذلك لآية للمؤمنين. صدق الله العظيم.